عليكم مشاهدين القناة تاعنا. اليوم راح نعملوا اول فيديو. اول حاجه نطلبوها منكم دعم القناه اللي راح تكون مستمره ان شاء الله. راح نقوموا بانبوكسينغ الهاتف ريدمي نوت 10 برو سيزون 2021. بسم الله. هذا هو الهاتف Redmi Note 10 Pro front back. نحطو هنا كنا نفتحو البواط تاعنا. دليل الاستعمال كأي هاتف. عندنا انتي شوك، شارجور الفاست تشارجينج يطلع 33 واط تيب سي. الشاشة تاعو 6.6 انش قريب 29 سنتيم اموليد سكرين. نروحو الكاميرا تاعو، الكاميرا الاولى سنترال مركزية 108 ميجا بكسل. ريدمي في الاونه الاخرى بهرتنا بالارقام تاعها. الكاميرا الثانية 8 ميجا بكسل الترا وايد، والثالثة 5 ميجا بكسل ماكرو، والرابعة 2 ميجا بكسل دبت.